سطات ياك بازا. صور بدر كي. ما شاء الله. يا سطاتي شد الحولي مزيان. بس. ما شاء الله ما شاء الله، شو تبارك الله، خير خير خير. إذن متابعينا الكرام، متابعي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، كنتواجد معكم مباشرة من سوق بيع الأضاحي متابعينا الكرام، الكراجات ديال بيع الأضاحي هنا بحي اللوحة. فطبعا يعني متابعينا الكرام، يعني اليوم شوف تيفي لقات لكم يعني أكبر حولي متابعينا الكرام، ولا أكبر سلطي في السوق متابعينا الكرام. يعني الثمن ديالو 9000 درهم، يعني تقريبا مليون متابعينا الكرام، يعني مليون يقل 1000 درهم. صراحة الحمد لله، يعني السلعة ديال السردي يعني معروفة، السلعة اللي كتكون ديال الدار، التربية ديال الدار، النقاوه والمليح متابعينا الكرام كما كتشوفوه. هذا متابعينا الكرام، يعني هذا اكبر سردي متابعينا الكرام، يعني موجود هنايا بسوق اللوحة. كاين هذاك وكاين هذا 8500 درهم متابعينا الكرام. يعني ما شاء الله كما كنقولوا، يعني السردي فمعروف، السردي نقاوه والتربية والماكله والعلف الزين. ف حنا لقينا لكم يعني متابعينا الكرام، يعني كما كتشوفوا هذا 9000 درهم، يعني كما كتشوفوا يعني ما شاء الله. هدتني شوف تبارك الله، هدتني. يلا كنشدك نتايا وهو تبارك الله. هذا 8500 درهم، ياك هذا 8500 درهم متابعينا الكرام. يعني بعد لكم باش نقاوه تبارك الله ما شاء الله، والسردي مليح ووازن، فجوج الناس باش كيخرجوه، وهذا هو اللي اغلى واحد متابعينا الكرام. هانتوما كتشوفوا عند ستاتي ديالنا سلعه نقية، سلعه ديال العزيب. فين بادر؟ اجي السي بادر، هضرنا على الحولي ما جا انت يعني من الكراج مع الدراري هنايا. تبارك الله بخير. هذا السردي هذا الصراحة الاخوان كيف ما كتشوفوا الحولي هذا العام الاثمنه جد مناسبة، ما كاينش شي غلا كبير، يعني عادي. يعني كيف ما كتشوفوا الحكومة يعني زادت 10 دراهم في البوطه، يعني عادي، ماشي شي اثمنه يعني كبيرة تزادت. يعني في السلعة مليحة الحولي الثمن ديالو كتخرج. الحولي راه السوق كيف ما كتشوفوا هذا كيوصل الثمن ديالو 9000 درهم، ومن ناحية الوزن ديالو يقدر يطيح لك 90 كيلو 100 كيلو. شحال؟ 90 كيلو حتى 100 كيلو. يعني الا عملتي 100 درهم كيعطيك 9000 درهم. ياك ياك. والسلعه ما جات يعني دابا تيجي من الكراج وكتعامل مع الدراري كل عام هنايا كيجيو من عندك تقريبا الكراج. الصراحة الا داروا لك الكراج الا ما دخلت الساعة قيمة كلاتنا. طبعا حق دابا ملي كيجي اخر يكري عندك الكراج، يعني اذا كانت السلعة ماشي هذيك اللي كتبقى تحمل المسؤولية، يعني اخر ما كيعرفش هذا كيعرف مول الكراج، يعني اي حاجة شي عيب في الحولي ولا شي حاجة كيجي directement من مول الكراج. والسلعه ديالاش؟ بالبروش. بروش 9000 درهم. السردي الثمن ديالو بحال هذا العام اللي فات شحال كان عندك في الكار؟ هذا العام اللي فات كان 8000 درهم، 1000 درهم زيادة هذا العام، يعني ما كاينش شي فرق كبير. انت كتشوف هذا 8500 تبارك الله، هذا 8500. هذا 8500 درهم. ولكن كاين واحد الملاحظة الرئيسة خاي، كيف ما كتشوفوا بعد بحال واحد الفيديو ديال قناة شوف تيفي في كازا، واحد قال له الحولي بشحال، قال له 5000 درهم، ملي جات شوف تيفي قال له 3000 درهم. يعني كاين بزاف ديال الناس كيكذبوا في الاثمنه. جا اخر عطاه العربون ما بغاش يبيع له الحولي، قال له نبيع. يعني فهمتي الانسان اللي يقول شي حاجة يقول حاجة كاينه، واش فهمت؟ الكراج معروف صافي، يعني الثمن كاين الغلا، هذا ما كان. يعني ما تكذبش يا اخو كيكذب على رزقه. حاول يساوي 9000 درهم وفي الصحافة كيقول حاولي 5000 درهم، وخلصوا ما يبيعولكش. ماشي 5000 درهم، يعني هذاك هو المشكل. معروف. هذا ماشي بركي يعني كيكون يعني بركي هو اللي زاد بزاف الثمن، ولكن السردي راه الثمن ديالو معروف. الحولي ملكي معروف. اذا كما تابعتم متابعينا الكرام، يعني هذا يعني الثمن ديالو على حساب العام اللي فات يعني زايد 1000 درهم، يعني والحولي تقريبا يعني فيه 90 كيلو. يعني 90 كيلو ما شاء الله. واحد العام جينا لهنا يعني كنا تخاطرنا مع واحد قال لك ما يوزنش 90 كيلو، شدينا الميزان وزنا الحولي، الكيلو اللي قال فيه يعني مولاه كان طلع هو هذاك في الكيلو ديالو. بغى واحد السيد شريه بالكيلو، شراه بالكيلو، خداه بالكيلو، وزناه ليه. كان ديك الحولي تبارك الله سوا شحال كان سوا الحولي ديال العام اللي فات؟ 1.5 مليون. ها؟ هذا 8000 درهم. oui، هذا 8000 درهم يعني على حسب يعني الاثمنه ديال العام اللي فات. هذا العام زايد 1000 درهم على حسب يعني الغلا اللي كاين في السوق. وتما كتشوفوا يعني الدراري ديال السطات يعني عندهم سلعه مليحه. سوردي هذا اثنين. مبين بالمليح، لما كانش مليح كاع ما نجيو للسوق كاع. ها انت سمعت، هذا راه اثنين ونقاو. الناس ديال السوردي عارفين السهم ديالو شحال كيوصل، شحال كيكون. هذا 8500 درهم يعني ناقص عليها 500 درهم وسلعه نقيه. كاين سلعه اخرى داخل، تلاقلوا الحولي خلي باش يشوفوا، تلاقلوا بواحد ان شاء الله. شوف ما شاء الله، شوف شوف تبارك الله، شوف تلاقاه نيش. ان شاء الله هادوك كبار اللي كان عندك. هذا ما كاينش واحد 10000 درهم، لكن غير هذا كبير 9000 درهم، 8000 درهم وبزاف على الناس. كاين هذا 9000 درهم، هو اكبر حولي عنده هنايا سردي موجود في السوق اليوم. والخير يعني موجود، يعني اللي بغى السردي يعني كيجي نقي حنا في وسط الكراج، السلعة نقية. السردي اللي رخيص فينا هو شي سردي صغير رخيص فينا هو هذيك الصغير، هذيك شحال، هذاك ماشي سردي. شحال؟ 7000 درهم ما شاء الله، عام ونص. هذا 7000 درهم نقاوة. اخي الله يرزقنا اخي السردي مليح، اللي كيبغي مليح. السردي عندهم والو. يلا بروج فهمت السلعة عرف تبارك الله. السلعة ديال البروج، يعني اللي كيبغي السلعة السردية يعني معروفة كيفاش النقاوه ديالها كاينه. حتى الناس اللي كتاخذ السردية يعني كتعرف انها غتجيب السردي، غتجيب السردي الاصلي، ما كاينش يعني الغش. ولكن الثمن انت ما سمعتش. خنيفريه عاوتاني. شي ساعة خنفريه. شو هذا اللي كنا كنصوروا 9000 درهم كيفاش داير ما شاء الله. شوف يعني واقف اكثر من الخوت. هذا برقي شحال داير الثمن هذا؟ هذا 5000 درهم. هذا 5000 درهم برقي. سلعه ديال خنيفره. برقي هذا شحال؟ تا هو 5000، 5000. 5000 درهم. 5000 درهم. حاجة مليحة تبارك الله. واحد قال لك واش اي حاولي وجهه ابيض كتسميوه السردي؟ راه السردي رجلو كحل، دورات عينه كحل. شحال هذا؟ دابا هاد هذا اصغر حاولي، هذا خصنا نديرو عليه live واحد. خلي خلي هذا خليه هو الداخل. اخر كيقول لك يعني باش كتعرف السردي، السردي راه معروف اخويا. شد هذا بدر، شد هذا، ها رجلي، ها هذاك اللي شديناه قبيلتي هذا قال لك يعني اي حاولي وجهه ابيض كتسميوه السردي. دابا هذا ماشي سردي، هذا ماشي رجلو كحل، هذا ماشي دوارات عينه كحلة، هذا ماشي ما كيشرب كحلة. السردي باين. السردي معروف. الزين والكمامه والعين. السردي ها الاخو تا هو السردي. ياكل في السواد ويرى في السواد ويتمشى في السواد. معروفة. شحال هذا؟ ما شاء الله هذا مقرينات. هذا 7500. 7500 درهم. اذا انتم معنا على مباشر متابعينا الكرام، يعني حنا في وسط العزبة، في وسط الكراج ديال بدر اللي معروف يعني هنا في مدينة تطوان. الدراري جاو عنده يعني كيجيو يعني كل عام يعني كيجيب الحوليه السردية، الحوليه مليحة. هانتوما كتشوف هذا ماشي سردي، واقيلا بان لهم الحولين اللي مخلط ديال برقيق، قال لهم انا الناس البرقيه ديال خنيفره وكاينه السردية ديال البروج. هذا السردي ديال البروج. يعني ضروري خصك السلعة تخلط، فهمتي؟ يعني ضروري. باش ملي كيجي عندك ال client كيجبر عندك السردي، يجبر عندك البرقي. كاين اللي كيبغي هذاك ماشي سردي، هذاك وجهه ابيض معروف، هذاك ماشي سردي. هذاك برقي. هذاك برقي. هذاك برقي. هذا باش يعني ما تبيعش لاخر الغش. ولا بعد اذا قلت له هذا ها اللي هو ماشي سردي. جيبوها بدر ما شاء الله. هذا راه باينة ماشي سردي، يعني اللي كيعرف الحوليه يعرفوا ماشي سردي. دابا كيف ما كتشوفوا الاخوان بحال هذا شاد هذا، ما هذا اخر غيشوفوا بحال هذا، غيشوف هذا غيقول لك هذا غيطيح لك، ولكن هذاك السردي اللي ذبحته يطيح لك اللحم اكثر من هذا. هذا شحال ديال ابي الجعد؟ هذا ديال ابي الجعد. هذا ديال بركي هذا كيتسمى. الجعد تبارك الله، ها هو الطبعة كلشي ها. شحال الثمن هذا؟ هذا 9000 درهم تا هو كنطلب. 9000 درهم. حق ماشي سرد، شي عرفوا هذا ماشي سرد، هذا بركي. 9000 درهم. هذا الثمن البيع ديالو 7500 7800. حق السردي يعني فيه بركة قليله، ما كيطيحش الثمن ديالو. السردي معروف، السردي معروف. اذا انتم كتشاهدوا متابعينا الكرام في وسط العزبة ديال الحولي، شو معنا اكبر سردي الثمن ديالو 9000. فين هو ديك الحولي اللي كان كذا؟ اللي كنا الاول 9000 درهم. صافي خليه. شو معنا يعني اكبر سردي الصغير ديال السردي نجيبوها بهضر شحال وصل الثمن ديالو باش يعرفوا الناس. قول له يعطيك الصغير السردي. شحال هذا؟ هذا الثمن البيع ديالو 3500 درهم. هذا الاخوان الثمن ديال البيع السردي 3500 درهم باش تعرفوا الغلا اللي واقع. يعني الحولي صغير هو اللي تزاد. هذا العام اللي فات كان 2000 درهم. هذا 2000 درهم، هذا العام زاد 1500. يعني الحولي صغير زاد بزاف الثمن، طلع بزاف. بحالو بحال هذا. هذا كبير هذا ساعة. يعني سلعه مخلطه، والله يكون في عون الدرويش. الناس اللي كتبغي مليح، اخر عايز يشري السردي كيعرف السردي شحال كيشري، شحال كيعرف الثمن ديالو. العام اللي فات يعني كان السردي معوض 6000 6500 درهم، هذا العام ديك السردي اللي كان معوض داير 7000 7500 درهم. كاين فرق ما بين 500 درهم حتى 1000 درهم في السردي، ولكن الحولي اللي غالي هو الحولي صغير، هو اللي زاد الثمن بزاف. طلبوا من الله ان الاثمنه تنقص والثمن يطيح باش ربي يسهل على الدرويش. الحولي صغير هذاك اللي جبت لك، الحولي شحال اللي فات كان كيتخلص 600 درهم، دابا كيتخلص 1800 درهم. مطر مطر شحال فرق. هانتوما شفتوا متابعينا الكرام. اذا هذه هي الاثمنه متابعينا الكرام. شو معنا يعني الاثمنه ديال السردي شحال دايرة؟ شو معنا اكبر سردي؟ ها هو جا معنا. ها هو. ها هو جا اكبر سردي اللي كان داير 9000 درهم. شو معنا في هذا المباشر. كنحييكم على المتابعة ودمتم في رعاية الله وحفظه. واللي بغى شي حاجة يجي اللوحة اللي خدم عند بدر العام اللي فات، حنا جينا لعندو هذا العام كاينه كذلك يعني السلعة السردية، سلعه نقية. جاب الحولي ان شاء الله الا كان يعني شي فرق فين ينقص شوية غادي ينقص. ضروري دابا شوف دابا السوق كيش داير، ما سولناكش على السوق علي ما السبت. السوق شوف ما يكذبش عليك شي واحد كذاب يقول لك السوق غيطيح. السوق غيطيح هو اذا كان الحولي رخيص والناس مغاليه الثمن، ولكن المشكل دابا الحولي هو غالي، ال départ ديالو غالي، يعني الحولي غالي ما تقدرش تخسر فيه، ما يمكنش. هذا هو المشكل اللي واقع. ولا دخل الحولي بزاف. وكاين بزاف الناس كيقول لك بلي ان الشناقه هما اللي كيزيدوا في الثمن باش يعرفوا الناس. كتشوف البياعه والشرايه اللي في اللي كيبيعوا الحولي راه كاملين بهم شناقه. بالمفهوم الشناقه هو انه كيشري وكيعاود البيع. اما دابا اللي كيبيع في موطو هو في موطو كيبيعوا لك الثمن، علاش غيجي يزيد الصاير في الطريق والصاير في العاب والصاير في الكراج؟ هذا ما كاين. اذا المتابعين الكرام كنحييكم على المتابعة ودمتم في رعاية الله وحفظه. ان شاء الله نتلاقاو في بث مباشر جديد على قناتكم قناة شوف.